صباح الخير، مساء الخير. so مثل ما شايفين وصلت على مكان الحفلة، بقي لها بحدود ساعة ونص. لازم أكون موجودة قبل لحتى أصور ستوريات عشان أنزلهم، هيك قصة طويلة. المهم جايين كثير متحمسين، جيت أنا ورفقاتي عشان هيك نعمل experience جديدة مع بعض. فال outfit ما ورجيتكم إياه، بس إذا قدرت أصور لكم إياه بصور لكم إياه، فترقبوا. okay so وصلنا على المكان وبعدين عم نستنى شامي لحتى يجي. يعمل بس هون interviews وهيك، بعدين راح تبدا الحفلة. كثير كثير متحمسة، كثير مبسوطة، وان شاء الله الحفلة بتطلع كالعادة مميزة. so مثل ما شايفين عم يعمل interview، شوفوا مين هون. المهم عم نستنى، عم يعمل interviews وهيك، ترقبوا. وبعدين بدنا بعدين نروح نغني. قديش بدنا رح يكون الموضوع حماس، يعني تسمعوا اصواتنا الجميلة لانه حنغني من قلبنا، لانه مجهزين حالنا. مدرب صوتي انا. انا تدربت على كل الاغاني. خلصنا، تعالوا ورجيكم. دلوقتي هيطلع QR code على ال screen. بالفنان الصاعد الشامي. اسمي كافي خليني عجب حشمتني. أين تابع تابع أين تابع؟ نرسم وشك على القلب، ما حد يلمسك لو حق الرب لو تطلب رجلك ما يغلى عليكي كل هالدنيا. حرقت قلبي بالنار بقيوا عيوني بنار. سمعوه المقطع منيح، يلا بصوت عالي.